واحد الانسان ما ليه والو لو حس بغيه ديالو نهار تزاد كانت فيها شويه ديال التقلي صافي هما يقولوا علاش هاد لا بيرسون بحال هكذاك. الا بغيت نكون راجل مع راجل غنكون مع راجل، الا بغيت نكون مع مراه غنكون مع مراه، بغيت نكون مع حتى واحد ما غنكون مع حتى واحد، الا بغيت نكون معاهم بجوج غنكون معاهم بجوج. صافي كل شيء. Je m'appelle Shadi, j'ai 21 ans, je suis maquilleur blogueur et je suis queer. Être queer, c'est exactement ne pas avoir de définition. C'est تقدر تكون انا وانت ما بغيتي، تقدر تكون اون فام انت ما بغيتي، تقدر تلعب بلو جونغ ديالك كيف ما بغيتي، ما كايناش اون ريغل بريسيز اللي كتقول لك امتى تكون راجل امتى تكون مراه وامتى تقدر ما تكونهمش امتى تقدر تكونهم بجوج. Alors la différence entre l'homosexualité et être queer c'est que l'homosexualité c'est واحد ليتيكات ولا واحد ستيريوتيب اللي كتاخذ ديال انه لا كلير ديفينيسيون هو انه يكون راجل مع راجل ولا تكون مراه مع المراه ولا انه يكون راجل معاهم بجوج كما كنقدروا نشوفوها في الاي جي بي كامله كوميونيتي. Alors que là être queer c'est ما تسدش على راسك في لا ميم بواط que واحد اخر et que tu n'as pas vraiment besoin d'être défini autant qu'homosexuel ou là autant que lesbienne ou là autant que quoi que ça soit, c'est juste que c'est toi. انت هو انت. الا بغيت نكون راجل مع راجل غنكون مع راجل، الا بغيت نكون مع مراه غنكون مع مراه، بغيت نكون مع حتى واحد ما غنكون مع حتى واحد، الا بغيت نكون معاهم بجوج غنكون معاهم بجوج. صافي كل شيء. C'est ça en fait, c'est être libre d'être toi-même. انا ديما كبرت في هذيك ليستوار ديال ما يمكنش لك تكون مراه حيت لو كور ديالك ما كيسمحش لك، وما يمكنش لك تكون راجل باسكو طون كوتي فيمينا ما كيسمحش لك، حيت لو طابو حيت لا سوسيتي ما كتعطيناش واحد لا كولتور سيكسوال، ما كتقولش لينا لا راه الانسان عنده واحد الغريزه وعنده واحد الشهوات ولا الى ان بليزير ولا الى سوسي ولا الى سوسا. نو حنا كنجيو كنقول لك شوف هادشي ما كاينش، وهادشي حرام، وهادشي كاين، وهادشي ما يمكنش لك. سو كي فو دير à l'âge de 22 ans 23 ans 24 ملي كيبقاو كتكبر بواحد ليدي ديال انك ما يمكنش لك تديكوفري هادي وما يمكنش لك تاكسبلوتي لي كومبيتونس ديالك اوتون كومان في شي حاجه اخرى ابار داكشي اللي كيقولوا لك، سي نورمال انك توي بيرتوربي. داكشي علاش ملي كتجي عند اون بيرسون دو 25 ans 26 ans كتجي دوي مع الموضوع ديال لا ليبرتي سيكسوال كتحط بوين دانتيروغاسيون حيت كتحس براسها ما تقدرش تعطيك جواب مقنع ولا quoi que ça soit. تقدر تجي تقول لي اسكو تو اسكو عندك اون ايدي اسكو تو بو براتيكي تي فانتازم، نقدر نقول لك لا ويحشم وتزنق حيت ما عندوش هذيك ما عندوش il assume pas ce qu'il est en fait, ils assument pas هذاك لو كوتي ريفولي اللي لا سوسيتي كتبقى تدفع فيهم انهم ما يديكوفريوش. بحال في البولفار c'était le jour du métal. Et moi, je me suis dit que représenter Alternative People un événement ديال الموسيقى underground ولا alternative, je me suis permis أنني نلبس فيشنات صوت شوكر وكروب توب وتيشيرت مكتوبة فيه gamer وavec mon afro rouge و normal. Alors que الناس في ذاك l'événement كانوا littéralement يقتلوني حيت كيدوز من حداك ما كيفهمكش دو 1 دو هذاك الالفا مال اللي داخل فيه باغي يحقر عليك حيت خاصو يبان قدام الناس باسكو توا تي با نورمال وهو كيبان عادي، و دو 3 باسكو الرجوله ديالو كيحس بها في خطر باسكو نورمالمون الا انا نقدر نكون تاع عريان حداك في الزنقه بوركو غتحس براسك اتاكي الا انت مع راسك تو با دي سوسي. سي غنجيو غنحقر عليك بزاف باسكو والديا قالوا لي انك انت بيزار وانت ما مزيانش وانت شاد وانت يا وما غير ذلك من المصطلحات. سي جوست كو انا كنقول لي سرقوا لداركم تفتحوا شويه على هاد المواضيع باسكو كتبني واحد لي جينيراسيون فيوتور لي اي سو بو كو موا جو ريزيست، ولكن راه واحد اخر il va pas résister. il se peut que جا حقر عليا انا اليوم في البولفار ولا ضربني وعايرني وجا عندي في انترنت وسبني وما عرف شنو دار ليا، moi je peux me défendre. ولكن اسكو شي واحد اخر من ما كوميونيتي غير il va pouvoir se défendre قد هذوك الناس كاملين اللي غيجيو يعايروا ولا لا. كتجيك د لانكسيتي باسكو tu peux ما يمكنش لك تخرج للزنقه وبلا ما شافك شي واحد ما تخافش باسكو كيشوفك بروبابلمون كيقول علاش هاد الانسان داير بحال هكذا اي تو كومونس ا افوار دي سيناريو دون تا تيت سو كي فو دير كتولي غادي تزنقه وخايف غير من خيالك. دو كاينين الناس ما كيبقاوش قادرين يخرجوا من ديورهم كتجيهم اون ديبرسيون سيفير باسكو حتى واحد ما كيقبلهم، ما كيلقاوش بلاصتهم في لا سوسيتي، ما كيلقاوش بلاصتهم فين ما مشاو، سو كي فو دير كيساليو حياتهم سو كون بو دير لو سويسيد حيت جا واحد لا بيرسون و il a pas pu supporter l'existence d'un autre humain. Alors pour les gens qui disent que être hétéro c'est la norme,
je dis que oui, je comprends que être hétéro c'est la norme. Pour la reproduction humaine, il faut un homme et une femme, et voilà, pour donner plus de peuple dans ce monde. Mais je trouve que être homosexuel ou là être ne pas être apte à reproduire, ماشي يلا غنجيو نشوفوها دابا. C'est واحد الحاجه l'homosexualité elle revient à des années et des années et des années. Ce qui veut dire راه كاين واحد certain équilibre fait par la nature pour ce monde. Parce que اللي جينا نشوفو راه راح حبس العالم la reproduction, l'humain réconsomme العالم en 6 mois. Ce qui veut dire on fait un tour immense dans le recyclage ou la reproduction de l'humain en ne pas reproduisant. Alors, كلهم les machines, ماشي كلهم les machines qui reproduisent, كاينين des machines qui recyclent. داكشي علاش كاين هذاك le principe ديال l'adoption. Pour moi, être queer, c'est être une personne qui n'a pas de limite, qui n'a pas de définition, que ما يمكنش لك تجي هذيك la personne وتخشيها في واحد le cadre وتسد عليها. C'est une personne اللي elle peut exploiter le tout et le rien. Fâche influence ethnique être queer, c'est que j'ai ouvert mes yeux à plusieurs cultures, à plusieurs arts. Ça me permet de destroy the wall اللي حابسني انني نكون une meilleure personne en s'en concentrant sur mon genre ou là sur ce que je kiffe ou là sur ce que داكشي اللي كنبغي. بين كل كتدفعك انك تكون une meilleure personne de manière كتexploiter كل l'imagination ديالك كل la créativité ديالك كلهم les inspirations ديالك في الحياة. حيت باغ اكزومبل كاينين بزاف ديال لي زيكون في العالم اللي ما حيخلاوش غير هذيك لا بارير ديال لا سيكسواليتي ديالهم ولا لو جونغ ديالهم يوريو شكون هما فريمون. باسكو ديما غتبقاو تقول لا بغيت ندير هذه ولكن ما يمكنش نديرها حيت الرجال ما كيديروهاش، ولا بغيت ندير هذه ولكن ما يمكنش نديرها علاش حيت الرجال كيديروها ولا ما كيديروهاش. راك tu peux être le tout et tu peux être rien. الناس كاملين اللي كيقولوا بلي l'homosexualité c'est une maladie، حيت الان ما عمرنا ما سمعنا بلي شي واحد مات بون مالادي سميتها l'homosexualité، مي باغ كونط سمعنا بزاف ديال لي زوموسيكسوال ماتوا بسبب ناس ما كيقدروش يتوليريو ليكزيستونس ديال اون اوتر بيرسون ولا جوست سامبلومون باسكو ما فاهمينش ولا لا سوسيتي كتقول لهم هذاك الانسان ما مزيانش شاسيلو. سو كي فو دير واحد الانسان ما ليه والو لو حس بغيه ديالو نهار تزاد كانت فيها شويه ديال التقلي صافي هما يقولوا علاش هاد لا بيرسون بحال هكذاك فهمتي، قالوا علاش لا بيرسون مريضه. ما يمكنش لك تقول ليه علاش تزاديتي بحال هكذاك. لا شانس كتقول لك اون بيرسون هوموسيكسويل سي اون بيرسون لو حس بغيه ديالها مختلفه على لوتر جونغ ولا عندها الي اتيري بار لا ميم بيرسون. ما كتقول لك هاد لا بيرسون غتاديك، ما كتقول لك هاد لا بيرسون راه elle va te chasser، ما كتقول لك والو. داكشي علاش جو trouve que c'est vraiment absurde le fait de dire que l'homosexualité est une maladie. J'aimerais vivre dans un Maroc اللي الناس غيحترموا فيه بعضياتهم، un monde ما غيكونش فيه الحرب، و un Maroc اللي on accepte les autres, on accepte les opinions, on accepte les différences. Bah pour les personnes they hate me غير هكذاك حيت ما كندير لهم حيت ils arrivent pas à accepter la différence. Partagez-vous un peu plus d'amour, ça vous aidera.